لا، كنحسوا بالعكس، كتكون الجهة الاخرى باش الجمهور اللي تما يدور عليها. ماشي مشكل يكونوا ثلاثة ديال supporters، ما كاين مشكل، هو المشكل. يدوروها العكس، كانوا يدوروها هكا العكس باش الجمهور اللي غينتبه لهذه كلشي غيولي يشوف هنا. ولكن شنو بغيتو؟ الدراري عطيهم فكره. والله ما قال زعما راه المغرب اللي زعما على حسب الطريقة هذه اللي داروها، راه قالت لهم راه المغرب اللي خاسر، يعني خصها الطريقة اللي داروها ديال هاد اللافتات كان خصهم يقلبوهم بالعكس باش الجمهور يدور. الجمهور دابا كاين الاف الجماهير كاينه لتحت، وهادو جاو هنا وداروا هاد اللافته، كانوا يعلموا الجمهور اللي من تحت ويقلبوا هاد اللافته للعكس، فهمت؟ باش الجمهور يدور. هو كيديروا التيفويات ولكن الجمهور اللي من هنا ما جايب الخبر. خويا كنتو بالعكس تقلبوهم لهنا باش الدراري يجلبوا لهم الانتباه. Enfin, on tourne, on tourne. Viens, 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 viens. Eh les gars, cachez vos têtes.